الله يسعدكم، منورين جميعا. هلا وسهلا بالجميع، ايش الاخبار؟ كيف مسوين؟ ان شاء الله تمام. نعم يا اخوان، اللي قريتوه بالعنوان صحيح، ما هو مقلب ولا شيء. قصص عبد الله يا جماعه الخير، حلقه جديده من اكثر السلاسل المطلوبه عندي بالقناه. يعطيكم العافيه يا جماعه الخير على تفاعلكم في اخر قصه نزلناها. تدرون القصه الاخيره كم جابت لايك؟ لا ما ندري كم جابت. انا اقول لك جابت اكثر من 300,000 لايك. شكرا مره ثانيه يا اخوان على كل هذا الدعم الرهيب، واهلا وسهلا بكم في قصه جديده. قصه اليوم من الكاتب الاسطوره فهد اللي حسابه بالانستغرام طالع لكم الان بالشاشه. وبالمناسبة قصة اليوم مختلفة، آخر قصص نزلناها كانت كلها قصص خيالية، ولكن اليوم ما عندنا قصة خيالية، عندنا قصة حقيقية يا جماعة الخير. راح أروي أحداث القصة هذه كأن القصة صارت معاي، والعهدة على الراوي يا إخوان، احنا جايين ننقل القصة فقط. تحرياتكم عن القصة والمواقف اللي راح تسمعونها اكتبوها أنتم تحت في مكان التعليقات. جاهزين يا جماعة الخير؟ بسم الله. كيف الانتقال بالله؟ قايل لكم ان ترانزيشن لعبتي. الزبده على الانارات والاجواء هذه اعتقد صرنا جاهزين علشان نبدا قصتنا. Someone's always there when I'm sleeping. He just waits and he stares. هي حكاية ناقلوها أحفادي وعائلتي وجميع معارفي بينهم، إلين ما وصلت المسامعي وقت ما كنت جالس ذاك اليوم بين أحفادي. كانوا جالسين يتناقلون أجزاء هذه القصة بينهم، وكانوا شبه مصدقين للأحداث اللي صارت معاي، ولكن سرعان ما تغيرت وجهة نظرهم وقت ما تكلمت وجزمت لهم على حقيقة أحداثها الواقعية اللي عشتها بنفسي قبل أكثر من 30 سنة. بليلة من الليالي الباردة وفي وقت جدا متأخر من الليل، صحيت من عز نومي عطشان وقررت اشرب مويه، وبحجة ان بيتنا اللي ساكنين فيه يتكون من دورين. الدور الاول الغرفة المعيشة والمطبخ وغرف الجلوس، والدور الثاني كان موجود فيه كل غرف النوم. تكاسلت وقتها بكل صراحة اني انزل للدور الاول علشان اشرب ماي، ورجعت انسدحت على فراشي الدافي في محاولة اني ارجع انام. صحيت من نومي بعدها بكم دقيقة، حلقي كان ناشف وكان لازم انزل علشان اشرب ماي، وبالفعل قمت من فراشي بتثاقل ونزلت للدور الاول وتوجهت للمطبخ مباشرة. شربت مويه وقتها، وبعد ما ارتويت توجهت مباشرة للدرج علشان اطلع لغرفتي، ولكن توقفت لحظة بعد ما سمعت صوت احد كان جالس يكح، وكان هذا الصوت قريب مني. الصوت كان مبحوح، ومن الواضح ان التعب كسره وانهك جسده. وقتها ما قدرت اميز مصدر الصوت بحكم ان عيوني باقي فيها النوم، مما ادى الى اني اتجاهل مصدر هذا الصوت واتوجه لغرفتي وارجع انام. صحيت من نومي فجأة على نفس هذا الصوت الغريب. تأففت وقتها والتفت للساعة اللي كان عقربها متجه للساعة 3 الفجر. رجعت والتفت للجهة الثانية من سريري واللي كانت نايمة فيها زوجتي وتغط بسبات عميق. قررت وقتها أقوم من فراشي لأجل أكتشف مصدر هذا الصوت. مشيت بخطوات جدا مثاقلة بالممر إلى ما وصلت لغرفة أولادي الصغار، وأول ما فتحت الباب لقيتهم كلهم نايمين ولا حاسين بأي شيء قاعد يصير حولهم. بعد ما تطمنت ان مصدر الصوت مو موجود بغرفة اولادي، قررت ارجع وقتها لغرفتي، ولكن سمعت صوت الكحة وقتها يتردد بشكل متتالي. تتبعت مصدر هذا الصوت الين ما اكتشفت انه جاي من الدور الاول. نزلت مع الدرج وقررت اني اتوجه للدور الاول، ولكن بكل خطوة كنت اخطيها كان الصوت يقرب مني اكثر. انزل خطوة زيادة والصوت يقرب اكثر واكثر. وصلت لنهاية الدرج وكان مصدر الصوت جاي من خلفه. اول ما توجهت لخلف هذا الدرج شفت منظر خلاني اصنم في مكاني. كل شعر بجسمي وقفت وعيوني توسعت بصدمة، وفجأة طحت على الارض واغمى علي. كلها دقائق مرت ومن ثم صحيت وحصلت نفسي طايح على أرضية المطبخ. أنا وش جابني هنا؟ متأكد إني طحت قدام الدرج من أثر المنظر المخيف اللي شفته.
غمضت عيوني وقتها في محاولة اني استعيد تركيزي. حاولت استوعب اللي صار، وبدأ المشهد اللي شاهدته يتكرر قدامي. شايب كبير بعمر الستينات، الشعر الابيض امتلأ بوجهه، والتجاعيد موجودة في كل زاوية بجسمه، وبجنبه كانوا في بنتين اعمارهم تقريبا 7 سنوات، وكانوا قصيرين القامة، وملامحهم وملابسهم متشابهة، وكأني حسيت انهم توأم. السؤال المهم، كيف دخلوا بيتي؟ والأهم من ذلك، كيف تسللوا لتحت الدرج؟ أتذكر الشيء اللي بسببه أغمى علي وطحت على الأرض. عيونهم ما كانت تشبه أي كائن بشري على الأرض، كانت مريبة وشكلها يخوف، وكانت جاية بشكل طولي غير عن عيوننا احنا اللي مرسومة بالعرض. حركت راسي وقتها يمين ويسار، وحاولت اني اطرد هالخزعبلات هذه من راسي، وحاولت اقنع نفسي باني قاعد اتخيل هذه الاشياء، ولعل وعسى كنت احلم وقتها. نهضت وتوجهت للدرج ووقفت اللحظة. قررت اني اكسر حاجز هالخوف، وبنفس الوقت اقطع الشك باليقين، واشوف مين هالكائنات الغريبة اللي موجودة ببيتي وخلف الدرج الخاص فيني، وعلى امل ان الشيء اللي شفته يكون من وحي الخيال ومن اثر الارهاق وقل النوم. وبالفعل نزلت وتوجهت لخلف الدرج، ولكن للأسف المنظر تكرر قدامي للمرة الثانية. نفس البنتين ونفس الشايب كانوا قدامي، كانوا ينظرون لي بألم وانكسار، إلين ما تكلمت واحدة من البنات لحظة ما لاحظت أني جالس أتراجع بخطواتي لورا، وقالت: تكفى ساعدنا أرجوك، حنا ما راح نسبب لك ضرر أو أذى. تجمدت بمكاني وقتها من الصدمة، ما كنت أعرف وقتها هل أفرح بأنهم ما راح يؤذوني أو أحزن لأن الكائنات هذه ما أعرف مين هم. كملت البنت وقتها كلامها وقالت بصوت جدا متوتر ومهزوز: بس موية تكفينا، هذا كل اللي نبيه، ولو ساعدتنا صدقني بعدها راح نحقق لك كل شيء صعب أنت تتمناه. ما أخفيكم إخواننا بنص كلامها تحرك بداخلي ضميري، وحزنت على حالتهم، وهدأت وقتها من رهبتي وخوفي اتجاههم. بس السؤال اللي يطرح نفسه، هم كيف دخلوا لهنا؟ أنا متأكد 100% أن كل الأبواب مسكرة. قطعت حبل أفكاري مباشرة وقلت لهم التالي: السؤال قبل كل شيء، أنتم كيف دخلتوا هنا؟ ترددت البنت اللي كانت تكلمني وقتها، والتفتت لأختها وصارت تتكلم معاها بصوت ما ينسمع، ومن الواضح أنها ما تملك جواب لسؤالي. ولكن بعد لحظات التفتت لي البنت الثانية وقالت التالي: بنقول لك السر ورا هالشيء، ولكن لا تنفزع ولا تخاف. بيني وبينكم خفت وقتها، وبدت أفكار كثيرة جالسة تدور براسي، وكنت أتمنى أن الأفكار هذه تبقى مجرد أفكار وما يطلع واحد منهم صحيح. قاطع حبل أفكاري كلام البنت يوم واصلت وقالت: حنا من الجن، لكننا مسلمين ومسالمين وما نأذي أي أحد بدون سبب، فأرجوك ساعدنا، وانتبه تعلم أي أحد بوجودنا علشان ما نطلع من بيتك. ما أقدر أوصف لكم كمية القشعريرة اللي كنت جالس أحس فيها في كل طرف من أطراف جسمي وقتها. أتذكر كل اللي سويته وقتها اني اشرت لهم على مكان المطبخ، وقلت بصوت يرتجف: المطبخ هناك، اي شيء تبونه راح يكون موجود فيه. ما كنت وقتها اقدر اعرف كيف اتهرب منهم بسرعة، فقررت اني اطمنهم وادلهم على مكان المطبخ، وبعدها مباشرة ركضت لغرفة النوم. دخلت الغرفة وانا كلي رعب من المشهد اللي شاهدته قبل شوي. قفلت وقتها باب غرفة النوم، وقبل لا اوصل لسريري اغمى علي بلحظات ونمت. كل اللي اذكره اول ما صحيت صوت زوجتي، وهي كانت تردد وتقول: وش فيك؟ وش اللي صار لك؟ من دون شعور بديت احرك راسي وابكي بصدمة، وقلت لها كل شيء صار وياي. بعد ما انتهيت من رواية القصة هذه كلها لزوجتي، اتصلت على اخوي الكبير وجاء مباشرة لبيتنا علشان يستكشف هذا المكان بنفسه. وبالفعل وصل اخوي الكبير وفتش كل زاوية من زوايا هذا البيت، ولكن ما حصل شيء. واليومكم هذا لا شفت لا البنتين الصغار ولا الأب العجوز مرة ثانية بحياتي، بعد ما اختفوا وأخلفت بوعدي لهم بإني ما راح أخبر أحد بوجودهم. ولكن في النهاية أبى أسألكم سؤال: لو الحدث اللي صار معاي انعكس وصار معاك، هل راح تساعدونهم مقابل أن حياتكم تصير سهلة بعد ما يحققون كل شيء أنتم تتمنونه، ولا بتسوون نفس ما أنا سويت وتكتفون بالهروب؟